اللهم إن لك عبادا في غزة قد تعرضوا للخذلان، اللهم إنهم يرجون نصرك فانصرهم، وينتظرون فرجك فبشرهم، ويسألون رحمتك فارحمهم، ويرجون عافيتك فعافيهم، ويحبون كرمك فأكرمهم، ويأملون جبرك فاجبرهم، ويتوسلون لطفك فالطف بهم. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم إن لك عبادا في غزة قد تعرضوا للخذلان، اللهم إنهم يرجون نصرك فانصرهم، وينتظرون فرجك فبشرهم، ويسألون رحمتك فارحمهم، ويرجون عافيتك فعافيهم، ويحبون كرمك فأكرمهم، ويأملون جبرك فاجبرهم، ويتوسلون لطفك فالطف بهم.